السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع، كنتمناو كلشي يكون بخير وعلى خير. كنبغيو نهنئو الدور ديالنا المنتخب الوطني على الفوز ديالو مساء أمس، يعني على الفريق التنزاني. المباراة كانت في المستوى والحمد لله، كانوا يعني اللاعبين متمركزين داخل وسط الملعب، يعني كانت واحد اللعب جماعي كما كنقولوا، كانوا تبادل بين الكرات بين العناصر المنتخب الوطني، كان التمركز ديال اللاعبين تمركز جيد، وكنتمناو التوفيق ان شاء الله في المقابلات الماجية. هادشي كيفرح، وشفنا مقابلة زوينة بحال داك الحماس اللي كان في قطر 2023. كنتمناو التوفيق وتبارك الله عليكم، تحية طيبة للجميع. نتمناو الإخوان إلا عجبهم هذا الفيديو هذا بارطاجيو شي commentaire وشي like، ونتمناو دائما المغرب. تبارك الله عليكم.